سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى هاد الفيديو يلقاكم باحسن صحه وعافيه. كدايرين؟ كدرتو مع هاد البرد وهاد الشتاء الخير ان شاء الله. كما كتشوفوا الغزالات ديالي كنقول لكم شكرا بزاف بزاف، وتحيه لكم من هذا المنبر. تحيه لخوتنا وخواتاتنا اللي كيكتبوا تعاليق زوينه، وكنفرح ملي كنقرا دوك التعاليق زوينين، وكنشكرهم بزاف كيشجعوني وكيقولوا لي زيد يعطي المزيد. يعني ملي كنشوف هكا كنعرف بان المحتوى ديالي عاجبكم. كنتمنى انه يكون خير ان شاء الله، وتحيه لكم كاملين، والله يوفق الجميع كاع الاخوات اللي مبتدئات بحالي اللي بادين القناه وتا هما اللي دخلوا عندي. كنقول لهم الله يوفقكم للخير والله يسهل عليكم ويسهل على كل اخواننا المسلمين اجمعين يا ربي، دول عربيه اجنبيه كما كان بيكون نوع الانسان. وكنقول لكم شكرا بزاف بزاف، وما تنساوناش بالاشتراك واللايك وديروا تعليق زوين. وشكرا لكم. اليوم الغزالات ديالي غندير معكم طبق ديال الغداء كما كتشوفوا معايا. الغزالات ديالي اليوم عندي الخرشف. بالنسبه للدول العربيه كنتمنى ان الاخوات اللي في الدول العربيه يكتبوا لي في التعليق شنو تيقولوا لهذا، كيف بيسموه الدول العربيه. يعني ما كنعرفش بالدول العربيه كيف كيسموه. يعني بالنسبه للجلبان حنا كيقولوا لها البازيلا، والفاصوليا وداكشي معروف. بالنسبه للخرشوف، احنا الخرشوف المغربي. بالنسبه لاخوتنا الجزائر كيقولوا تما الخرشوف التوانسه. اما بالنسبه للدول العربيه العراق سوريا فلسطين مصر داكشي كنتمنى انهم يقولوا لي كيف بيسموه عندهم في الخليج. يعني الدول العربيه كيف بيسموه، انا ما بعرف اسمه. جزاكم الله خيرا. المهم انا نعمل هذا الخرشوف باسم مغربي. غندير معاه البطاطا على حسب الوليدات، وعندي هنا زيتون بلدي، زيتون مشقوق ديال الدار كما كتشوفوا. عندي بصله، عندي اللحيمات على قد على حسب افراد الاسره. عندي الحامض مصير انا نحضر معكم كما كتشوفوا. هذا هو اللي بقى عندي منه كتشوفوا، ما فيه لا غزال رائع. هانتوما عندي توم كزبره ومعدنانوس. بالنسبه للعطريه توابل عندي ابزار زنجبيل ملح كركم. هادشي اللي تنستعملو هنايا. وغنبداو معاهم. ما تدوش على التروينه اللي حدايا، اختكم راه عيانه، واخا عيانه ومريضه كنوض ما كاينش لا يطي. وبالنسبه وما نساوش الزيت. بالنسبه للزيت ديروا خليط مزيج ما بين زيت الزيتون وزيت المائده كما كتشوفوا. الغزالات ديالي عندها معاكم. راني غبرت عليكم 3 ايام كتعيانه شي شويه كما كتشوفوا. معيناتي ما حاكه حتى حاجه. ما ديوش على هادشي اللي كتشوفوا فيه هنايا. كما كتشوفوا بطبيعه الحال الحيمات غسلتهم. كنديروا الحيمات على حساب افراد الاسره. تنديروا ديك البصيله. انا البصيله كنحكها بالنسبه لي انا البصيله البنات كاين اللي كيشلطها، كاين انا ما كنبغيش تبقى تبان في المرقه. تنحكها بحال هكا في الحكاكه كما كتشوفوا. تبعوا معايا المراحل، ما كنفلت لكم حتى شي حاجه. وتحيه لكم كبيره بزاف بزاف الغزالات ديالي. وشكرا الاخوان اللي تما كيكتبوا تعاليق زوينه. تعاليق اللي كتكون زوينه كتفرح القلب. يعني هنا نحك الثوم، هنا ندير الثوم كيف ما قلت لكم بانني ما عنديش هنا البريسات باقي ما مصاوبش. اما هذا الشيء نطحنوه في الروبو نتهنى اولا في اشوار كما كان عندي. سمحوا لي. صافي الغزالات ديالي هنا غادي ندير داك الكزبره ومعدنوس. ونعمل العطريه كما كتشوفوا. غندير الزيت اللي هي قياس ديال الزيت. صافي حتى شويه تيقرب يطيب وغنزيدو زيت البلديه كما كتشوفوا. الغسالات ديالي غنديرهم يتشحروا يعني تيتقلى شويه ونرجع معكم. كما كتشوفوا حبيباتي ها هو كيتقلاو الحيمات. خليهم حتى يتقلاو مزيان يشربوا ديك العطريه. عاد نمرق عليهم ونسد عليه اللحم تيطيب. عاد نرمي الخرشوف، نسد على اللحم والخرشوف يطيبوا في دقه واحده.
وخليكم معايا ما تمشوا فينا الغزالات ديالي. كما كتشوفوا الغزالات ديالي انا غندير معكم الحامض، غنرقد معكم الحامض نوريكم الطريقه. يعني راه ماشي مشكل واخا يكون الحك ديال بلاستيك او زجاج بحال بحال. عندي هنايا اناء ديال زجاج اولا بلاستيك، عندي هنايا حامض كاين مكبر، انا اختاريت هذا الصغيور عجبني شتو، كاين مصغر منه، وعندي هنا ملح. خلاص كما كتشوفوا راني عندي مرقد من عام الاول. كما كتشوفوا الغزالات ديالي ولا نستعمل منه دابا في الخرشف. ها انتم الغزالات ديالي كما كتشوفوا، ها الطريقه ديالو هو اللي جبت لكم منه. كما كتشوفوا ها انتم راه غزال بحال العسل. ها انتم وخليكم معايا ما تمشوا فيه. كيف ما كتشوفوا الغزالات ديالي ها انتم كما كتشوفوا كنقسمها على 4. غنخلي لكم وحيده ما قسمتهاش باش نوريكم. ها انتم كتشدوا هكا تنديروا ليه هكا عندكم يديكم بحال هكا، ما نضربوش حتى الراسين هنايا، وتنديروا هكا على 2 المرات كنخليهم بحال هكا. صافي كنت نعمر بالملح. ها انتم الغزالات ديالي تنبداو نعمروا بحكا بالملحه، نعمروا مزيان بالملحه كما كتشوفوا. صافي ونستف هنايا. تنديروا على 2 جويه، كنحلوا هاد الفتحه وهاد الفتحه بحال هكا باش هانتوما الغزالات ديالي كما كتشوفوا. تنحط هنا هذا راه كيلو اللي جت ومازال غادي نزيد منه. نرقد بعد هذا صافي كتديروا كتوركوا. هانتوما نعاود معكم حتى الاخرين. راني مرقت على الكوكوت يطيبوا الحيمات شويه. عاد ديال الخرشف كنديرو كنوركوه هكا البنات. ها نتوما شفتوا كنديرو تنوركو مزيان بحالكم كتوركو داك العصير ديالو كيطلق. ها نتوما حبوباتي هكا كنديروا ليه. على ديك قرعه فلفل مرقد على تحت. هذا نوريها للمشاهدين. كما كتشوفوا الغزالات ديالي هنايا راني رقدت الحار. الحق اللي عنده الزيت يدير الزيت كثير، انا درت غير الزيت كاسه زيت بلديه الفوق. كما كتشوفوا درت الثومه غير ورق مسنموسه ما عنديش فلفل حار رقدته هنايا وخليته كما كتشوفوا حتى هو كيجي زوين. صافي الغزالات ديالي غنكمل معكم هذا الشيء. غادي نبقاو على هذه الطريقه حتى نسالي. كما كتشوفوا انا ساليت هادو الحامض. هانتوما كما كتشوفوا انا غادي نغطي بالسلوفان نغطوه مزيان باش ما يضربوش البرد وما تحلوش عليه. كما كتشوفوا صافي ونسد عليه. صافي الغزاله ديالي ها نتوما مازال باقي عندي هنا الحامضات. تنزيد عاوتاني شي نص كيلو اخر ونقط قريعه اخرى. كما كتشوفوا هاد القرعه كتفوت ديك الاولاني باقي فيها ما بقيتش نديرو.
صافي الغزالات ديالي ها نتوما. المهم الحاجه اللي رقدتها معكم ان شاء الله نديرها معكم ما تمشيو فيه. كما كتشوفوا الغزالات ديالي ها نتوما، نوقف لكم الكاميرا. كما كتشوفوا انا مرقت طابوا الحيمات شويه، غادي نرمي الخرشف كما كتشوفوا. كاين اللي كيسلقوا، انا مع جاني فتي زوين ما باش نسلقوا، غنطيبوا مع الحيمات يطيبوا نيشان، عاد نرمي البطاطا والخيزو ان شاء الله. صافي دابا الغزال ديالي بالنسبه ليهم. سمحوا لي ما دوش على هاد الكوكوت ولا هاد اختكم راه عيانه وانا ضروري ما كاينش لا ندير الشقه ديك، ضروري الشقه طيبي الغدا وطيبي تعجني. باقا الخبز غادي نطيبوه البنات. كما كتشوفوا الغزالات ديالي غادي نطيبوا الخرشف مول الحيمات ونرمي معكم البطاطا والزيتون والحامض مصير. وكنتمنى من الاخوات المهم الاخوات ديال الدول العربيه داخلين عندي يقولوا لي شنو هو الخرشوف، يعني قلتها لي في اول فيديو. وشكرا لكم بزاف وما تمشيو فينا الغزالات ديالي اللي درتها هاد النهار انتم معايا فيها. طيب الغديوه ديالنا ورجع معكم ما تمشيو فين. رجعت معكم الغزالات كما كتشوفوا الخريشفات هما طابوا. دابا نرمي معهم البطيطه كما كتشوفوا. نهار تيعجبني الخرشف غير بوحدو هو والزويتنات والحامض. واني بالنسبه للوليدات ضروري دير لهم ديك البطيطه مع هذا البرد هذا تيكون شويه. كما كتشوفوا هنا كنطيب ليه في المخيمرات. هنا عندي داك الزويتينه ديال المسلاله، وهنا عندي داك الحويمضات كما كتشوفوا. صافي الغزالات ديالي وهاني معكم كيف ما كتشوفوا حبوباتي. هبط تصاوب معكم الكاميرا. كما كتشوفوا انا نزيد شويه زيت البلديه كما قلت لكم، كتعجبني النكهه ديالها في الاخير. صافي غنخلي الغدي طيب ديك البطيطه وديك الزويتينات وتعقد لتبقى في الزويته ديالها. صافي الغزالات نحط معكم الغديوه ديالنا كما كتشوفوا. وهنا الغزالات المخيمرات هما كيطيبوا، هما المخيمرات ديالنا كما كتشوفوا كيطيبوا. وخليكم معايا ما تمشوا فين. كيف ما كتشوفوا الغزالات ديالي ها المخيمرات طيبت فيهم، تنطيب فيهم وتنحط هنايا. هاد المخيمات كما كتشوفوا عندي بنت خالتي مريضه، الله يجيب ليها الشفاء ويجيب الشفاء للجميع. نطيبهم ليها ونديهم ليها ان شاء الله. صافي وعندي المسيمنات تما نشاركهم معكم وخليكم معايا ما تمشيو فين. نوريكم المسيمنات صوبتهم يعني كما تشوفوا. المسيمنات قرصتهم يعني درت الفينو والفورس يعني السميد الناعم والدقيق الابيض. يعني كندير السميد الناعم اكثر من الدقيق الابيض باش يجي شويه حرش. ودرت فيه شويه راس معلقه ديال الخميره ديال الحلوه وراس معلقه ديال السريده شويه، هذه اختياريه، والملح. صافي وكنعجنهم منهم. دلكتها شويه ودرتها في بلاستيكه حتى تلقات راسها كما كتشوفوا الفقاعات. صافي دابا قرصتهم هكايا باش منين نتغداو ان شاء الله. صافي ونحيد عليا الغدا ويتغداو الوليدات، غاد نجلس نطيب فيهم على خاطري ونمشي عندها ان شاء الله. الله يجيب الشفاء للجميع وخليكم معايا ما تمشيو فين الغسالات ديالي. كتشوفوا الغسالات ديالي الغديوه ديالنا طابت. صافي دابا نحط الغديوه كما كتشوفوا وها نتوما معايا. كما كتشوفوا الغزالات ديالي ها الغديوه ديالنا بصحتكم صحه غداكم، تاكلوا بالصحه والهنا يا ربي. ونتمنى ان الله فيديو عجبكم من الاستحسان ديالكم. ما تنسوناش باللايكات والجيم وتعليق زوين. مع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله. غزالات.